دلوقتي اسمه ايه مع جونكير سمير على راديو العيلة. مستمعي راديو العيلة في كل مكان، اهلا وسهلا بيكم وحلقة جديدة من برنامجكم اسمه ايه. اسمه ايه برنامج من القلب للقلب، هكون معاكم فيه جونكير سمير كل يوم حد الساعة 8. عنوان حلقتنا النهاردة هو الكيبورد. ايوه، الكيبورد بتاعت الكمبيوتر دي، ما تستغربوش ولا حاجة. لما قعدت افكر وبصيت للكيبورد بتاع الكمبيوتر، اكتشفت ان كل زرار في كيبورد الكمبيوتر بتمثل حاجة في حياتنا. الكيبورد يا جماعة طلعت اسلوب حياة بجد. الكيبورد فيها حياة. ما قعدت افكر كده لقيت ان زرار الكيبورد فيها اساليب كتير جدا في حياتنا احنا بنستخدمها. يعني مثلا زرار الاسكيب، الزرار ده بندوس عليه لما بنخرج حد من حياتنا وبنستغنى عنه تماما وبنبعد عنه، وبنستخدمه على حسب الموقف اللي احنا محتاجين نستخدمه فيه. فيها مثلا الانتر، ده عامل زي القرار اللي بناخده في حياتنا وندخل بيه قصة جديدة في حياتنا. فيها زرار التيب اللي عامل زي الليل وبنتنقل بيه ليوم جديد. فيها زرار الفانكشن اللي هي من F1 ل F12، دي عاملة كده زي مهاراتنا في الحياة اللي بتساعدنا نقف على رجلينا ونكمل. حبة حاجات صغيرة كده بتخلينا نستوعب الدنيا ونكمل. فيها زرار الشيفت اللي بيخلينا نوضح الحروف ونكبرها والكلام ونفكر فيه، كل الكلام اللي بيتقال لنا. فيها زرار المسافة، وده اللي دايما بنحاول نعمله مع كل الناس، ان احنا نخلي فيه مسافة ما بيننا وما بينهم. فيها زرار الويندوز، وده زرار الشباك اللي بيخلينا نبص على الدنيا وكل حاجة فيها. وفيها كنترول، الكنترول ده اللي بنتحكم فيه وبنتحكم في مشاعرنا بيه وأوجاعنا وقراراتنا وأحلامنا وحياتنا كلها. وفيها حروف وفيها أرقام، ودي عاملة زي لغة الحياة ما بيننا دلوقتي، بقت عبارة عن حروف وأرقام. طول الوقت بنتكلم وبنتعامل بالأرقام. وفيها زرار البيج أب والبيج داون، وده يطابق حياتنا بالظبط، يوم تحت ويوم فوق، يوم حلو ويوم وحش، يوم حزن ويوم فرح. وأهم زرار في الكيبورد هو زرار الديليت، ده اللي بنمسح بيه أوجاعنا وبنمسح بيه أذى الناس وقسوتها. الخلاصة، اتأملوا في أبسط الأشياء في حياتكم وتعلموا منها. واختم الكلام هقول لكم سلام. كنتم مع اسمه ايه على راديو العيلة.